لنا عند الله يا أبا محمد يا حسن بن علي أيها الزكي العسكري يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وصي الحسن والخلف الحجة أيها القائم المنتظر المهدي يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله إن شاء الله. يا سادتي وموالي إني توجهت بكم أئمتي وعودتي اليوم فقري وحاجتي إلى الله وتوسلت بكم إلى الله واستشفعت بكم إلى الله فاشفعوا لي عند الله واستنقذوني من ذنوبي عند الله فإنكم وسيلتي إلى الله وبحبكم وبقربكم أرجو نجاة من الله فكونوا عند الله رجائي يا سادتي يا أولياء الله صلى الله عليهم أجمعين ولعن الله أعداء الظالمين من الأولين والآخرين آمين رب العالمين اللهم صل لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم شاف كل مريض اللهم حاجة كل مختار اللهم عجل وليك الفرج والنصر والعافية يا الله اللهم ارفع عنا الوباء يا الله
المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وبالخصوص إلى روح المرحوم الشيخ سالم العيوس، وإلى روح المرحوم الحاج جبار، وإلى أمواتنا جميعا، وبالأخص إلى روح سيدتي ومولاتي فاطمة الزهراء مسبوقة بالصلاة على محمد وآل محمد.